تعالوا نشوف هذا المدلس وش قال. قال الإمام عليه السلام. ملاحظين شو قال الإمام عليه السلام، ليش ما قال اسمه؟ مع أنه نحن عنا 12 إمام. كيف متابعينك بدهم يعرفوا أي إمام؟ نسينا وأنت عم بتدلس. أكيد ما حتقول الاسم لأنك حتنفضح، لأنه أصلا الرواية منا منقولة عن لسان إمام. إن البطيخ قد أخرج من الجنة، فمن أكل لقمة من البطيخ كتب الله له 70,000 حسنة. لا، لقمة واحدة ومحى عنه 70,000 سيئة. يا لطيف. ورفع له 70,000 درجة. كل هذه الأشياء. غريب، ليش ما حط الصفحة وقرا من الصفحة وحط بس المصدر؟ مش هيك عم ننسى نحن انه هو عم يدلس، فاكيد ما حيحط الصفحة، لانه اذا الواحد قرا من الصفحة هيعرف انه عم يدلس. مجرد ما هو يحط بس المصدر العالم ما حتروح تقرا الصفحة، هو عارف. فهلا نحن مع بعض حنقرا من الصفحة. شايفين هذا المصدر؟ هينا حنفوت هو ذاته حنقرا من الصفحة. هذا هو المصدر الذي يستدل به هذا المدلس. هنا النبي صلى الله عليه وآله وسلم يمدح الأكل الذي هو نزل من الجنة، وفي هذا السطر تحديدا دلس هذا المدلس لكي يقنعنا أن هذه الرواية صحيحة في كتب الشيعة. وإذا بنقرأ قبل بسطرين شو مكتوب عن أمير المؤمنين عليه السلام عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم: تفكهوا بالبطيخ فإن ماؤه رحمة وحلاوته حلاوة الجنة. وفي رواية يعني هذه منقسم عن اللي فوق، يعني الذي قالها أمير المؤمنين منفصلة عن هيدي الرواية اللي تحت، لأنه قالوا ورواية يعني ما منقولة عن لسان أمير المؤمنين، وهول الروايتين من نفس الكتاب. كلنا بنعرف هذا الكتاب الشيعي بحار الأنوار أنه هو ماخذ كذا رواية وكذا حديث وجمعهم مع بعض، منها الصحيحة ومنها ليست صحيحة، مثل كثير من الكتب السنية كمان ناخذ كثير أحاديث وضم كثير أحاديث منها الصحيحة وليست الصحيحة لكي تبين الأحاديث الصحيحة من البدع والأكاذيب. فإذا جينا وقرينا من نفس الصفحة حنلاقي كذا مصدر، هودي مصادر جايبين منهم الروايات، هودي الروايات جايين من كتب شيعية وغير شيعية. إذا بدنا نقرب على المصدر اللي حاطط فيه الروايتين، اللي وحدة منقولة عن أمير المؤمنين ووحدة ما في إلا راوي وهو حديث منسوب للنبي محمد، هنشوف إنه من كتاب اسمه الفردوس. وهذا الكتاب كان له نسختان، نسخة فيها أسانيد ونسخة بدون أسانيد، والنسخة التي وجد فيها أسانيد سميت بمسند الفردوس، والاثنين منسوبين لشخص كان شيعي وتسنن، وعندما تسنن طلع لنا بهيدي الروايات ما شاء الله. يعني كم مرة بدنا نقول إنه كتاب بحار الأنوار صحيح إنه هو كتاب شيعي لكن جامع من كل الكتب، هو أصلا ما بقلبه أسانيد لحتى تيجي تستدل فيه برواية معينة منه على أساس إنها شيعية. وإذا حابب تتأكد أكثر إنه هي الرواية منها شيعية حتشوفها إنه عندك بكتاب من كتبك الموجود بالدرر السنية، ومنكن فينا بالمرة بس قايلين إنه الراوي تبعها غير ثقة، فهيدا حتى تتأكدوا أكتر إن منا رواية شيعية ومنا منقولة عن لسان إمام مثل ما هذا المدلس زعم. حضرة هذا المدلس طلع قال بفيديوتين إنه صحيح الرواية موجودة عنا بس نحن عنا باطل وضعيف. ليش عند الشيعة هي رواية صحيحة شيء؟ من وين جبت هالحكي؟ ولا بس انت بدك تطلع تبرئ حالك يا مدلس؟ ينصرون دينهم بالتدليس، مثل ما شايفين ما طلع وحكى انه كمان عند الشيعة هي منا مزبوطة، وعمل فيديو كامل لحتى ينتقد الشيعة انها موجودة بكتاب شيعي وهي من الاصل من كتاب سني. والسلام عليكم.